عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم علي الكرام من بغداد كاظمية. حبيت أسوي هالقناة على مود طيور الحب والزر بس. إذا طور أطور بعد. أحكي لكم على تفاصيل طيور الحب وشلون تربيه. أول شي نثية وفحل. فحل لازم أكيد كبير. إذا بكيفكم تريدون تربوها صغار كبار كيف، أنا ما بسويها أمشي صغار قاعد أتعلم عليكم. تجيبون نثية فحل هذا الأصفر والأبيض، نثية فحل تجيبوهن تحطونهم بيت هذا رخيص مقفص كبير. والأكل الأكل انتم تعرفوه والمعروف دائما أكلهم الدائمي هذا لا تقطعوه أبد. عندكم هذا أكله كل يومين كل أسبوع كل شهر كل سنة، هذا أكلهم ما ينقطع أبد. وتضيف التاكل من يمك، يعني تحط لهم فلفل حار ياكلوه، تحط لهم طماطة. أنا ما مجرب الطماطة عليهم بس مجرب الفلفل الحار، مجرب عليهم الثوم، مجرب عليهم التمر ياكلوه كل يوم، والمعدنوس والخيار وماشين هذني شغلات، يعني بيض مسلوق هذني بالأسبوع فد مرة مرتين تحطوه، ما تحطوه زايد مو زين. ايه وتجيب لهم مي ثوم وكليس قلت لهم عليهم وتجيبون ان شاء الله حتبيض لكم. بس اهم شي لحد يجي يمن، يعني جهال البزازين انا انصحكم لا تحطوها بالحديقة، كيفكم حطوها بالسطح حطوها بس هي احسن شي حطوه بالبيت، يعني جوا بالبيت بالهول هاي بالصالة. انا هاي اول مرة احطها بالطعمة، وجو مو معتدل بالطعمة، قبل كم يوم ما تعدي طير، بس هي فقس هذا قاعد تشوفوه ينقف هابت عليه. شو نسوي؟ فما انصحكم تحطوه بالطعمة، يجي بزازين يجي هوا قوي يفسد البيض. لا تنسونا بالاعجاب وبالاشتراك، هعود يجي كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.